السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم لاقيه بالعقيق. العقيق هنايا غنخدم بمهرس. غندير اول غرزه في الثوب بعد ما خلينا 7 سنتيم ديال العنق في البداية. الحرير مبروم عندي على 3 على 2 شعرات هنايا في هذه الخدمة. ندير غرزه في الجهة المقابلة ديال الثوب، كنزير الغرزه، غنجي هنايا للخيط اللي عندي بين هاد جوج غرز كندير فيه غرزه، من بعد كنهبط لتحت وكندير غرزه في الثوب. غنخدم الغرزه اللي الوسط، ندير غرزه بعد غرزه في الثوب. يعني كنهبط مع الغرزه الاولى، بعد ندير غرزه في الثوب عاوتاني. هنايا غادي نركب اول عقيقة. كنهبطها لتحت وكنحسب الغرزه الاولى، لا الغرزه الثانية هي فاش كنشد هكا وكنرجع الخيط للفوق بغرزه بحال كندير حبكة، كندير حبكة ما كنديرش غرزه. هنايا ما كنضربش في هاد الغرزه هادي، كنمشي مباشرة للجهة المقابلة كنضرب في الثوب، ما كنبقاش نعمر غرزه في الوسط هي فاش كندير العقيق. دابا غنركب عقيقة ثانية هكا. هني غنجي الغرزه اللي من مورا هادي اللي حدايا اللي خدمت، كندير حبكة على هاد الشكل دائرة وكندخل وسط منها، كنديرش فيها غرزه هكا. نقاد العقيق باش يجيني على شكل سبوله. كنجي مباشرة لتحت وندير غرزه، نركب عقيقة. هنايا كنضرب في الغرزه اللي قبل من هادي اللي خدمت، كنبقاو غاديين هكا بالغرز، ما احتاجوش نحسبو، نبقاو غاديين وحده مورا وحده هكا، هي وحده مورا وحده، كنفوتو حتى غرزه وكنضربو في الثوب، نركبو عقيقة ونضربو في الثوب، نركب عقيقة. نجاو الغرزه اللي تابعه البلاصة فين درت العقيقة، كندير حبكة الخيط على هاد الشكل دائري، كندخل وسط منه. عقيقة الغرزه اللي اللور، كنخلي الخيط للفوق، كنركب عقيقة، كنضرب غرزه في الوسط وغرزه في الثوب، نعاود نركب عقيقة. نبقاو غاديين بالترتيب ديال الغرز. نركب. رقيقه مرة اخرى. ملاقيه راه ساهله، ممكن تخدموها كملاقيه من القدام، ممكن تجمعوا بها الجناب اللي كتفضلوا. ودغيا كتخدم ودغيا تطلع. نستمر بنفس الطريقة حتى كنسالي ملاقيه كاملة. غرزه من التحت، غرزه الوسط، وغرزه الفوق. وما كنديرش غرزه في هذا الوسط هذا، كندير حبكة دائرة كتبقى الفوق وكنخرج وسط منها الابره. غنبقى مستمرة بنفس الطريقة حتى كنخدم الخدمة كاملة. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم، ومنلقانا ان شاء الله فيديو جديد.